عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم toujours كاين جديد وغير جديد مع أثاث ثقة. مرحبا بكم. proposer لكم هذا ال bahut خاوتي اللي فيه ال métrage تاعو 2 متر 15، la hauteur تاعو 2 متر 10، اللي فيه deux portes على اليمين، يعني حاجة ما شاء الله. فيه les crochets هنا داخل خاوتنا، on sait jamais دراري ما يقدروش يفتحوا كدا تاعو داخل multiplié كاع في l'hêtre. finition تاعو كيما راكم تشوفوا خاوتي، finition تاعو ما شاء الله. عندك فيه quatre tiroirs، 1 2 3 4، les lames importation خاوتنا. وعلى اليسار كيف كيف خاوتي، فيه deux portes، واش كاين منا كاين من هنا كيما راكم تشوفوا خاوتي. يرفد لداخل كيما الناس اللي تحب تحط فيه مواعن داخل la vaisselle هكذا، يرفد حاجة ما شاء الله يعني بلي تاع. عندك الزاج تاعو بنا خاوتي كيما راكم تشوفوا كاع بال biseau، يعني كيما راكم تشوفوا فيه لهنا style égyptien كيما راكم تشوفوا. اخي السعر تاعو 18 مليون و 800. زين proposer خاوتي la jointerie تاعو، تفضلوا معايا خاوتي. la jointerie تاعو هاي خاوتنا فيها 1 متر تقريبا 1 متر 30 كيما راكم تشوفوا، يعني فيها deux portes، deux portes مازال هاي كرسي كان جبنا سلعه جديدة. فيه الداخل trois étagères، finition تاعها ما شاء الله. 18 مليون و800 خاوتنا السعر تاع ال bahut والسعر تاع la jointerie 18 مليون و800. وكما راكم تشوفوا toujours كاين جديد خاوتي، تابعونا على الصفحة على اليوتيوب، على الفيسبوك، على الانستغرام، toujours كاين جديد وربي يحفظكم. اللي راه intéressé يتصل معنا ومرحبا بكم في اي وقت، وكما يقول لك سلام، يعطيكم الصحة. ميرسي خويا عبد الرحمن.